مرحبا بكم في أولمبية السقيفة. اليوم ستشاهدون سباق فريد من نوعه بين النبي الوهابية طبعا، وهو ليس نبي عندهم بل صحابي يخطأ يبوع على الزبالة إلى آخره. أما كلمة نبي فهي فقط ديكور. المهم الصحابي محمد سيتسابق ضد عائشة، والراوي لهذا الماراثون الشيق هي عائشة نفسها على فم ابنها عثمان ديمبلي المشهور بالشيخ لا يصح. فلنستمع. تخبر أنها سافرت مع النبي صلى الله عليه وسلم يوما في سفر، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لمن معه اسبقونا، فسبقوهم، فجاءها النبي صلى الله عليه وسلم قال أتسابقينني؟ فقالت أو تفعل؟ قال نعم. الصحابي محمد رضي الله عنه ترك الرسالة والتبليغ في الزاوية للنبي عمر صعد سلم نزل سلم كما تعلمون، ويريد يتسابق مع امرأة سباق 100 متر عدوا. يا ترى من سيفوز، عائشة أم الصحابي محمد؟ قالت نعم، فسابقها النبي فسبقته. الصحابي محمد خسر السباق، بطيء جدا لا يجيد الركض، حتى أن امرأة مثل عائشة سبقته وفازت بالميدالية الذهبية. ما شاء الله عليها، عداء من الطراز الأول. لا أعلم كم تبلغ سرعة عائشة في الركض، ولكن هل تستطيع عائشة أن تفوز على عمر؟ اكتبوا لي إجابة في التعليقات. نكمل مع ماراثون عائشة. تقول فانتظر حتى ثقلت، ففي يوم كنا مسافرين فأمر الجيش أن يتقدموا، أو من معه في السفر أن يتقدموا، فتقدم فقال تسابقينني؟ بعد الخسارة الفادحة التي خسرها الصحابي محمد في سباقه مع عائشة لم يرتاح له بال، فقرر الانتقام والفوز من جديد. فماذا فعل يا ترى؟ انتظر حتى ثقلت عائشة، لأنها قالت حتى ثقلت. الصحابي محمد ذكي جدا، لأنه يعلم أنه لن يفوز عليها، لذا انتظر حتى ثقلت، ولكن هذا لا يجوز. قالت مرة ثانية، قال نعم. تقول فسبقني، فقال هذه بتلك، واحدة بواحدة يعني. تصفيقات حارة، وأخيرا الصحابي محمد رضي الله عنه سبق عائشة وحطم الرقم القياسي، فلولا أن عائشة ثقلت لما استطاع أن يسبقها. ولكن رغم ذلك ما شاء الله عليه، قال للجيش تقدم حتى يتسابق، وأكيد الجيش سينظر ليرى ماذا يفعل الصحابي محمد، وإذا بهم ينصدمون أن الصحابي محمد يتسابق مع النساء. فنتمنى من زوجة الشيخ الخميس أن تحكي لنا كما فعلت عائشة كيف كانت تتسابق مع زوجها الخميس، أو أن الشيخ الخميس يصور لنا مقطع فيديو وهو يتسابق مع زوجته في أزقة الكويت حتى نرى من سبق الآخر. نسيت، أعتذر. لا يصح بمقام الشيخ الخميس. أما الصحابي محمد ولا يهمك، هو أصلا مجنون، يهجر يوم رزة الخميس، يريد الانتحار من فوق الجبال، يبول واقفا على الزبالة، يسب ويلعن الناس الغير مستحقة للسب، يتسابق مع النساء. عادي جدا، قل ما تشاء في الصحابي محمد ولا يهمك.